السلام عليكم اخواني الكرام، مساكم الله بالخير. بفضله تعالى سيتم ارسال زوج فرخات تم حجزهن الى محافظة بغداد. راح يتم ارسالهن احد الاخوة الاصدقاء، طبعا نعتذر عن ذكر اسمه. هذا الفرخ واخته الثانية وياه، هذا مبين يطلع تك فحل اخواني. ذني الفرخات الاب اخو الاولمبك بيبا full ام واب. الاب اسمه بريان، اخو اولمبك بيبا اللي هي نافي. اولمبك بيبا اللي هي حصلت على الاول national KBDB على الاتحاد البلجيكي، سباقات ال sprint السرعه. كان سباق الافراخ، فكان من نصيبها الاول على الاتحاد البلجيكي. بالنسبة لابوها يصير full اخو الاولمبك بيبا. اما الام فالام غالبه بجناحها اول national NPO على الاتحاد الهولندي. ام هذا الفرخ اللي بيدي حصلت على السابع national على الاتحاد البلجيكي، هي بت زاغوتو مباشر. زاغوتو من اشهر طيور الاتحاد، طبعا على مدى السنوات خرج ما يقارب اكثر من 50 بطل. بالنسبة لأم هذا الفرخ هي تصير عمة بطلة بلجيكا، يعني أم هذا الفرخ أخوها تم تبزيره في بلجيكا، أنتج حمامة اسمها نوين، مرة نشرت عنها تكلمت عنها. هاي الحمامة نوين باعت بالبيبة ب39 ألف يورو أيام كورونا، طبعا يعني انباعت بسعر رخيص، العالم كانت بوقتها خايفة يعني، فانباعت بهيك سعر. حصلت على الأول national على الاتحاد بسباقات شاتروكس أعتقد. عموما فهذا الفرخ من ناحية الأب أخو الأولمبك بيبا full، ومن ناحية الأم الأول على الاتحاد والسابع على الاتحاد الهولندي، أم هذا الفرخ. ألف مبروك ومن الله التوفيق.